الله، زمان يا عمان، زمان والله. اشتقت لكم كثير، اشتقت لرفقاتي واصدقائي ولناسي اللي دايما متواصلين على التليفون، بس ان شاء الله بنلتقى بهالكم يوم كلياتنا، نعمل جمعة كبيرة وجمعات صغيرة. و قد ايه لي ذكريات حلوة بهالبلد، وقد ايه لي بيوت واهل هون كثير. ان شاء الله هيك نقضي ايام حلوة بهي الجاية، وان شاء الله نعمل لقاء حلو بسهرة الخميس، ان شاء الله يعجبكم. ها وهي الجسر المعلق، ياي شو مشتاقة له. بتعرف هون إلي ذكرى كثير حلوة على هذا الجسر، كنت نتمشى نحن ورفقاتنا هون بعبدون، عندي كمان أصدقاء بعبدون كثير. أنا بحب عمان، أنا كثير بحب ناسها، ناسها مضيافين ومحبين بشكل مو طبيعي. منسف الأردني طبعا وباكله بإيدي هيك. بإيدك؟ ايه بإيدي، آكله مرتين ثلاثة.